طلابنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مس أمان الخطيب من منظمة ريليف الدولية في برنامج التعليم العلاجي لمساعدة الأطفال وطلاب التوجيهي الممول من قبل الحكومة الأمريكية الممثلة بلجنة السكان واللاجئين والهجرة الأمريكية بالتعاون مع وزارة التربية والتعليم. أعزائي طلاب تامن، اليوم إن شاء الله رح نشتغل على Language Development in your student book page 57 and 58. اوكي مثل ما انتم شايفين page 57 عندكم تمرينين. رح نبلش بالتمرين الأول. اوكي طيب، هلا التمرين الأول شو بده؟ complete this passage with have to أو don't have to, with can أو can't, then listen and check your answer. طيب النص اللي قدامنا بدنا نقرأه. اللي ناقص فيه هو عبارة عن المودلز اللي احنا أخذناهم من قبل. have to بمعنى يجب، don't have to بمعنى لا يجب، can بمعنى ممكن أو يستطيع، وcan't بمعنى لا يستطيع. احنا بنعرف انه المودلز دائما يتبعهم فعل مجرد، مثل ما انتم شايفين كل الفراغات وراها فعل مجرد: follow, make, stop, go, drive and go. طيب هلا رح نقرأ القطعة مع بعض ونشوف، ناخذ فكرة عنها ونشوف شو ممكن انتي او انت رح نعطيك تاخذ وقت بسيط انه تشوفوا شو ممكن نحط هون بهاي الفراغات اللي امامنا. اوكي نبلش بالفقرة. Rules aren't only for games، يعني القوانين مش بس للألعاب. No. You فراغ follow rules to drive to. انت كمان تتبع القوانين للسواقة أيضا. First of all، أولا you have to have a driving license. بالبداية you have to، يجب عليك أن تملك رخصة السواقة. In some countries، في بعض البلدان you must also take a test. كمان بعض البلدان بيعملوا لك تيست، امتحان on the highway code، يعني بالطريق السريع. Once you get your license، ولحظة ما أنت بتاخد الشهادة، you make sure you drive safely. لازم تكون متأكد إنك أنت تقود بأمان. مثلا for example you فراغ stop at amber light. amber light هو اللون الثالث، مش الأحمر ولا الأخضر. but you فراغ go through a red light. لكن أنت شو تمشي بالضوء الأحمر؟ تمشي ولا ما بتقدر تمشي؟ if you see a green light، وإذا شفت اللون الأخضر you فراغ drive through. فيك تمشي ولا ما فيك تمشي؟ but be careful there might still be people crossing the road. يعني ومع هذا الحكي كله، بالرغم من انه حتى لو كانت الاشاره خضراء ولا غيره، بدك تنتبه انه في ناس crossing the road بيقطعوا الشارع. you فراغ go over the speed limits. speed limit اللي هي حد السرعة المسموح به. and you have to wear your seatbelt at all the time. ولازم ترتدي حزام الأمان في كل الطريق. طيب خلونا هلأ نسمع للنص. أكيد صار عندكم فكرة هون شو رح نستخدم، ونشوف الحل سوا. Rules aren't only for games. You have to follow rules to drive too. First of all, you have to have a driving license. In some countries, you must also take a test on the highway code. Once you get your license, you have to make sure you drive safely. For example, you don't have to stop at an amber light, but you can't go through a red light. If you see a green light, you can drive through, but be careful, there might still be people crossing the road. You can't go over the speed limit, and you have to wear your seatbelt at all times. اوكي يا تامن، هاي القطعة مع الحل رح ترجعوا تسمعوها عشان تتأكدوا وتشوفوا كيف كان حلكم. For games, you have to follow rules to drive too. First of all, you have to have a driving license. In some countries, you must also take a test on the highway code. Once you get your license, you have to make sure you drive safely. For example, you don't have to stop at an amber light, but you can't go through a red light. If you see a green light, you can drive through, but be careful,
there might still be people crossing the road. You can't go over the speed limit, and you have to wear your seatbelt at all times. اوكي يا تامر، مثل ما انتم شايفين الحل عندكم مع القطعة كاملة. اذا بدكم تاخذوا صورة إلها مرة تانية، وهي الإجابات باختصار تحت. اوكي طيب، خلونا نشوف التمرين الثاني. اوكي، بهذا التمرين هلا exercise number 2 page 57، لساتنا بنفس الصفحة يا تامن. Look at the photographs of these sports. What are the rules? Work in pairs عشان نعمل نفس اللي انتم شايفينه. هلا شوفوا، احنا هذا الموضوع اخذناه المرة الماضية بالاكتيفيتي بوك لما حكينا عن السبورت، how to write about sports، واخذنا فكرة كيف نكتب عن كرة القدم، صح؟ طيب، أو عن الفوليبول بالأخص الفقرة اللي أخذناها. هلأ شوفوا مثلا المثال المعطي عندكم هون in volleyball. Picture number 1, this is a volleyball. أوكي طيب، in volleyball you have to hit the ball over a high net. يعني أنت لازم تضرب الكرة فوق شبكة عالية using your hands، بإيديك. لكن in table tennis the ball has to bonus on your side to the table before you hit it. يعني لازم الكرة تضرب عندك قبل ما انت تضربها. طيب هلا بدنا نعمل على الفوتبول وعلى الباسكتبول. اوكي، انا راح اعطيكم المقترح عنا بالتيتشر بوك عشان تشوفوا كيف نحكى عن القوانين بالرياضتين. اوكي، فخلونا ناخذ فكرة هلا عن بعض المصطلحات اللي ممكن نستخدمها بقوانين، أو إذا بدنا نحكي عن قوانين الفوتبول مثلا، شو ممكن تستخدموا مصطلحات. إحنا قلنا من قبل إنه في حالة بدنا نحكي عن هاي الشغلات يا تامن، يفضل إنه يكون عنا دفتر ملاحظات جنبنا ونصير نحط الكلمات، صح ولا لأ؟ فهذا اللي راح نعمله. اوكي يا تامن، هلا بدنا نعرف شغله، مثلا انه بكره القدم احنا بنحكي kick the ball، لكن بكره السله احنا بنحكي throw the ball. اوكي، بكره القدم عندي الجول، لكن بالسله عندي الهوب اللي هي السله اللي معلقه، شايفينها هون. اوكي طيب، نشوف الحل المقترح بالتيتشر بوك سوا. اوكي، هي الحل المقترح قدامكم مثل ما انتم شايفين. In football, you have to gain points by kicking the ball past a goalkeeper into the goal. يعني أنت بتحقق نقاط أو بتكسب نقاط بإنك تضرب الكرة، أوكي، the ball past a goalkeeper عبر الحارس للملعب، للهدف، أنا آسفة، للجول نفسه. You can't touch the ball with your hands. ما فيك تمسك الكرة بإيديك unless you are the goalkeepers، إلا إذا كنت أنت حارس المرمى. لكن in basketball you have to work as a team. أول شيء لازم تلعب كفريق. To throw the ball through a hoop. أوكي، آسفة، إنك ترميها من خلال السلة المعلقة. You can run if you are bouncing the ball. يعني أنت فيك وأنت بتلعب بالكرة تمشي أو تركض. أوكي طيب، ننتقل هلأ لبيج 58، وفي عنا كمان 3 exercises. رح نشتغل على نمبر 3 وعلى الكروس بازل. اوكي طيب، هلا ورح نشتغل على 4، بس الفور رح يكون على بمجهودك انت او انتي، وتكتبيه عندك وتورجيه لمعلمك او لمعلمتك. طيب هلا احنا التمرين الثالث مثل ما انتم شايفين هو عبارة عن فقرة رح نقرأها، هو ريبورت، وبعدين نعبي الجدول اللي أمامكم. الجدول اللي أمامكم مثل ما أنتم شايفينه مش ماشي. تعمل
طيب يا تامر أنا آسفة بس لأنه بصير في شوي فصل بالتسجيل وبكون بسجل وهو واقف، مش مشكلة لك على كل حال. طيب هي التمرين أوضح هيك قدامنا. read Alia's report then complete the table. طيب بدنا نقرأ التقرير سوا وبعدين نكمل الجدول. The students in our group are 13 years old. إذا الطلاب عنا بمجموعتنا عمرهم تقريبا 13 سنة. There are 6 people in our group. كم واحد عنا؟ 6. Okay. We don't spend much time. لا نقضي الكثير أو لا نمضي الكثير من الوقت watching television بمشاهدة التلفزيون أبدا. We all كلنا watch about an hour. An hour يعني ساعة واحدة a day باليوم. So we all watch about 7 hours of television a week. يعني بالأسبوع بيشاهدوا التلفزيون كم ساعة؟ 7. كيف عرفناها؟ هم بيشاهدوا التلفاز ساعة باليوم، وأكيد بما إنهم 7 أيام بدهم يطلعوا 7 ساعات. طيب we all كلهم شو بيعملوا؟ play lots of sport. بيلعبوا الكثير من الرياضات. we play tennis, basketball, volleyball and table tennis. شوفي كيف عددهم، بالأول تعداد بالأخير حط and. اوكي طيب some of us enter competitions. يعني بعض منا بدخل منافسات. we all like sport very much. كلنا بنحب الرياضة كتير. we also have lots of hobbies. كمان عنا كتير هوايات. شو هم أو منهم؟ we collect stamps. بجمعوا الطوابع أو الكوينز العملات أو الباجات. and we also do lots of activities. وكمان نحن بنقوم بنشاطات كتيرة for charity للجمعيات الخيرية. one of us واحدنا أنا آسفة one of us had a pen friend from England. واحد منهم في له صديق مراسلة in England. we like reading. لاحظ إنه كلهم بحبوا reading, playing computer games, singing, playing musical instrument. يعني بحبوا القراءة، هاي من هواياتهم. playing computer games بحبوا ألعاب الحاسوب، بيغنوا وبيعزفوا على بعض الآلات. هلأ بدنا ناخذ من المعلومات هون ونعبي. number of hours watching TV. كم ساعة بيشاهدوا الواحد فيهم؟ 7 ساعات قلنا صح؟ شو السبورتس اللي بيلعبوهم؟ هيهم تنس، باسكتبول، فوليبول and table tennis. الهوبز شو الهوايات؟ خلينا نشوف الهوايات هيهم. we collect stamps, coins and badges and we also do lots of activities. في عندهم reading, playing computer games, singing and playing musical instrument. اوكي طيب هلا exercise number 4 اللي عندكم بالstudent book مثل ما انتم شايفينه بقولكم now then in pairs. first copy the table. بدك تنسخ أو تعمل جدول مثل هذا الجدول اللي أمامكم and complete it with information about you. بدكم تكتبوا معلومات عنكم انتم. اوكي اعتبروه هذا الواجب اللي بدو تسلموه لمعلمينكم ومعلماتكم بالمنظمة. اوكي يا تامر؟ طبعا يعني انتوا زي كأنه بده يكون عندكم فقرة مثل هاي وتكتبوا عنها او تكتبوا عن حالكم وتعبوا المعلومات اللي بدنا اياها هون. اوكي طيب خلونا نشوف الكروس وورد. قبل ما نشوف الكروس وورد هاي الجدول شوفوا كيف احنا عبيناه الموجود طبعا بكتابكم. وبعد هيك انتوا رح تعملوا اللي لإلكم. اوكي طيب هلا الكروس وورد او الكروس بازل مثل ما انتم شايفين read the clues and write the words in the puzzle. هلا في عندي هون كلوز شايفينهم، يعني خلينا نحكي حزيرة بس بسيطة جدا وكل واحد بعود على رقمه. انتم رح تشوفوا الارقام هاي الموجودة عندكم هون وين وتحطوها قبالها. اوكي معلش نحن عشان نساعد بعض رح نحلها سوا. اوكي طيب so number 1 a marked out area of ground on which sport is played. marked out area يعني منطقة مخططة على الأرض. شو بنسميها؟ وبتبدأ بحرف ال P. pitch. what does pitch mean? do you know what does pitch mean? ملعب. اوكي طيب نشوف 2 now. someone who makes sure واحد
بيكون أو اللي بيكون حريص أو بيراقب أو يعمل شو that the rules of a sport are follow، اللي بيكون حريص على إنه كل قوانين اللعبة تتبع. شو اسمه؟ referee. أوكي، إذا بدنا نحطه number 2 هون referee. أوكي طيب. number 3 the object that players must hit the ball over the games like volleyball. هلا في عندي إشي لازم اللعيبة يرموا الكرة فوقه. اوكي، ببعض الالعاب بالفولي بول شو عندي انا وين برموا الكرة؟ برموها من فوق الشبكة نت. اوكي نت، هاي number 3 نت. A Japanese sport in which you must throw your opponent to the ground، يعني لعبة يابانية فيها انك تلقي بخصمك على الارض اللي هي الجودو. اوكي طب نحن هيك خلصنا الاكروس، خلونا نشوف الداون العمودي. A special shaped piece of wood or metal that you use for hitting the ball in games، يعني قطعة من الخشب أو المعدن تستخدمها لضرب الكرة. racket. The person who makes sure that the players obey the rules in tennis، اللي هو بالتنس شو بنسميه؟ الحكم الأمبير. اوكي. number 7 an area made for playing games such as tennis، an area منطقة عشان نلعب فيها التنس. هلا بكرة القدم اسمها pitch صح، لكن بالتنس اسمه court. number 8 a game for 2 people، لشخصين or 2 pairs of people أو لزوجين من الناس who use a racket، وبيستخدموا الراكت to hit the ball over a net، وبرموها بيستخدموا الراكت عشان يضربوا الكرة فوق الشبكة. شو هاي اللعبة بنسميها؟ يس هي التنس، مش التيبل تنس، التنس العادي. اوكي لهون يا تامر بقول لكم يعطيكم العافية، إن شاء الله بنلقاكم بالحصة القادمة، دمتم بحفظ الله.